شباب، رجعنا لكم في فيديو جديد، وبهالفيديو راح نلعب ماينكرافت الحلقة الأولى. يلا نبدأ. طبعا معاي أخوي يكون رابط قناته بالوصف. يلا نبدأ. طبعا هو هذا بيته مؤقت راح يبنيه في هاي الحلقة. طبعا يلا نبني بيته. يلا تعال. يلا تعال. طبعا هاي المخزن مالي. تعال صل. راح نجيب لك خذيت لي كل حجر. طبعا هذه راح اسوي لها غرفة بوحدها. امشي. طبعا حطها هنا، واقعتها حطها هنا حد تصير فيهن. يلا امشي. نبي بيتك بس هيك حطها فوقها. روح يمي نقلب البلوك الثانية آخر. بيته راح يطول، نبني بيته راجع لكم بعد ما سوينا بيت جراح. مبروك جراح على البيت. الله يبارك فيك. يا بس ننام اليوم. راح ابات عنده ونروح للكهف. ليش؟ حطهم مش هنبات ببيتي. عندي يلا دخلنا. طبعا شباب هسه راح نروح للكهف، نبني كهف تشعيبي مثل ما قالوا. راح تلقون كتابة هنا، اقترحوا علي بالواتساب. سوي يلا فوق السطح. تعال. اسود عندي. ايش عندك اسود؟ تعال خلينا. شباب راح نحفره. إذا لقينا شي مهم نرجع لكم. الأسود عندكم شباب. ما لقيت شي بس هاي الحديد العفو حصريا على قناة نكسره. صورة لا تبي. يلا كثير حديد. لايك اشتراك إذا ما كنت مشترك. كان معكم شاكر أو شاكرة كثيرة. لا تنسوا تشيكوا قناة جراح بالوصف. مع السلامة. نضيف ناس جدد في السيرفر وبس. مع السلامة.